رانا في supermarché، راح ندولهم يذوقوا un jus شوية spécial. مدام، السلام عليكم. مساء الخير، السلام عليكم. يا ترى اذا يعجبهم ال goût ديالو؟ اختي، لاباس؟ الحمد لله. عندنا jus هذا واسمه jus كيكو. عندنا nouveau jus، nouveau produit هذا، نمدو الناس يذوقوا. راح نوجدوه رمضان ان شاء الله. نعطيك الذوقي واعطيني رايك. ها jus كيكو، نعطيك goûter وتعطينا رايك، معليش؟ تفضلي. ذوقي يعطيني رايك. كيكو. كيكو. زعما صحتها. السلام عليكم. اسمع. السلام عليكم، واش راك دير؟ السلام عليكم. مازال ما عجبكش؟ مش مازال ما عجبهاش. عطيني كاس، عطيني كاس شطره، عطيني. لا لا لا، ما نشربوش. علاه يا خويا، علاه؟ عطيني، عطيني والله، عطيني عطيني. ما فيرفيناها. خلي الناس تشرب يا واش تشرب؟ الله يهديك، واش تشرب؟ فيرفيتها يا حمزه، فيريفيها. عيط لك في التليفون. يا اخي دخلنا. علاه خويا، علاه؟ راهي مدوده صاحبي، راهي ماشي même pas مغسوله. علاه، واش فيها؟ شنو تمد للطفله؟ يا اخو خرجتها، مديتها لها. شكون اللي قال لك تبدا؟ اصلا ماشي انايا انا. شربتي بزاف مدام. شوية هو تعمر ليش بزاف، عمر لي شوية بصح. ما السلام، ماك تحسي والو. راهي عباك، راهي فايحه، راهي مسخه، راهي شوف كيفاش راهي. هذا انا شربت هذا. يا تبهدل اختي، انا ما فيريفيتهاش. هذه كانت في ال dépôt، هذه ماشي هذه اللي انتوما علاش تحطوها عند الباب؟ هذا لاباس، دخلها تقضي. ايه راني مخلقة. حبيت نباصيك انت دوكا ولا كيف؟ علاه تباصيني اختي، علاه؟ واش من هذا نشربو؟ انا شربتو هذا، انا شربت هذا، شربت هذا. ما فيريفيتهاش بصح انا. انت اللي قلت لي عطيني نشرب انا، علاه؟ هي اللي قالت عطيني نشرب. صافي، هي اللي قالت لك. هي اللي قالت عطيني نشرب، ما عندي ما ندير لها. ما نمشي لقيتها في ال dépôt، جبتها حطيتها هكذا. شربت هذا. لا لا عمي، هي اللي قالت لي عطيني نذوق. لا لا، انت اللي قلت لي عطيني نذوق. لا لا، انت اللي قلت لي عطيني نذوق. انا قلت لك شربيه. انا قلت لها ندير promotion تاع jus ولا ما باش ذوقي، ذوقي معنا باش تعطيني رايك. انت رايك ذوقي، قلت لك انا كنت نسمع، قلت لها بلي لكن هذا راح ندير في رمضان jus. يعني كش ما صرالك ولا تعرفي طبيب؟ والله ما حق عليك تشرف فيها. ça va يا اختي، بصح راك تعيطي علينا زعما؟ شحال عشان نعيط اخويا، نلعبوا. اش راكي ديري في السمير هكذا؟ قبلها. نسيتها لاصقه هنا، شفتي؟ ندي في l'administration، نقول لك ثاني بلا كيف caméra cachée. ها.